السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بصحه جيده ونتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غادي نشارك معكم اقوى وصفه فعاله لعلاج الكحه او السعال الجاف عند الاطفال، النساء، الرجال، يعني جميع الفئات العمريه. هما مكونين فقط موجودين في كل منزل: الثوم وزيت الزيتون، والجميع يعرف فوائد الثوم وفوائد زيت الزيتون اللي غادي ندير لكم عليها سلسله من الفيديوهات. كنتمنى انهم الى عجبوكم تكتبوها لنا في التعاليق. فهنا سيداتي غادي ناخذوا زيت الزيتون وغادي ناخذوا الثوم. انا هنا خديت 5 الفصوص تاع الثوم وحكيتهم او كندقوهم على حساب اشنو عندنا موجود، وغادي نضيفوا لهم 2 المعالق كبار ديال زيت الزيتون. وهنا سيداتي من بعد ما كنضيفوا 2 المعالق كبار ديال زيت الزيتون كنخلطوا العناصر مزيان حتى كتنسجم لينا العناصر مع بعضياتها. الا كنا محتاجينها على وجه السرعه كنخليوها 4 ساعات، ومن بعد غادي نصفيو الزيت من الثوم وغادي ناخذوا الزيت ديالنا غادي تكون فيه ديك الساعه جميع المكونات اللي في الثوم. الا ما كناش باغينها غادي نخليوها ليله كامله، وفي الصباح غادي ناخذوا الزيت وغادي نصفيوه من هذاك الثوم وغادي نستعملوا الزيت فقط. كيف قالت سيدتي غادي نستعملوا الزيت فقط. طريقه الاستعمال ديالو هي اننا غادي ناخذوا معلقه تاع الزيت في الصباح ومعلقه تاع الزيت قبل النوم. جربي هذه الوصفة سيداتي وأنا أكيدة أنها غادي تلقى عندك استحسان كبير بزاف. أنا من بعد ما جربتها بانت لي النتائج ديالها في اليوم الأول. فهنا كيف سبق لي وقلت سيداتي، فمن بعد ما كنخليو زيت الزيتون والثوم ليلة كاملة غادي نصفيوهم وغادي نحتفظوا بالزيت. طريقه الاحتفاظ به اننا كنحتفظوا به بقنينه تاع الزجاج كتكون ما كيكونش اللون تاعها شفاف، وما كنحتفظوش به في مكان فيه اشعه